من وهران اللي راهو ال premier. Maintenant جانا سفير واحد اخر من وهران اللي هو عبد جعفر. كيفاش مدار يقولوا خساني؟ ايه خساني هارواح، ايه عبد هارواح. سكتش تاعو les vacances، عبد هارواح. راني فرحان، راني فرحان بزاف. Enfin ديت les vacances، صفقوا عليا، ديت les vacances، les vacances super، les vacances. Les vacances فيها كلمة شابة، فيها حاجة تاع en anglais يقولوها the holidays، بالجابونية ما كانش parce que جوابنا يخدموا كاع العام ما عندهمش les vacances. Alors les Algériens عندنا بزاف les catégories تاع les familles، كل واحد وين يبغي يفوت les vacances. كاين les enfants on va passer les vacances en Espagne، ولا يديروا هاك oui super papa. وكاين des familles مراد عيسى حليمة عبد القا غدوه نديكم تعوموا. كاين اللي يروح l'étranger يحوس يدير ال ski، كان اللي يدير la planche، وكان اللي يفوته في البحر. البحر رماركيتو حاجة بالك حاجة بغي نبارطاجيها معكم. البحر كبير بصح كاع les Algériens يعوموا في بلاصة واحدة تحسب بيس، ما فهمتش انايا. بيس كبير من غاشي هكا يبغوا الضيق، les Algériens يبغوا الضيق في البيس في البحر. اعطونا تصفيقه هو. Bien sûr المدامات في الشط يتمشوا هكا défilé de mode ويمدغوا العلك chewing-gum toujours في فمهم. Salut. كاين واحدين تاني ملي يدخلوا من الصباح للبحر ما يخرجوش حتى العشية، يكتشفوا عالم البحار. خاص غير ال générique يولي شريط. تفكرت حاجة تاني، كاين اللي يعرفوا يعوموا bien sûr، كاين اللي يتنوع في العومه، كاين اللي يعوم هاك، كاين اللي يعوم هاك، كاين اللي يعوم هاك، وكاين وحدين ما يعرفوش يعوموا، généralement الشرطة تاعهم يطيح في البحر. يطيح له الشورت عنده réflexe parce que ال short كبير عليه. Les Algériens كاع هاك slim، صفقونا على les Algériens. Les jeunes الشبيبة كاع راكم هنا des jeunes، عاودونا تصفيقه على les jeunes. او انا فرحانين اليوم. La majorité تاع les jeunes قبل ما يجي الصيف كاع يروحوا يديروا les musculations باش يبانوا في الصيف، هاي اتيروا المدامات. Alors تلقاهم كاع كيما هاك. رانا في مارس باقي لنا 3 mois، الصيف راه قريب، زيد صفقونا لا. ومن يجي الصيف يقلع التريكو يولي يبان هاك. ومين يبغي يدراكي مدامه يدير هاك دم دم دق دق دم دق دق دم دق دق دم دق دم دق دق دم دق دم دق دق دم دق دق دم دق، ويركبها ال jet ski دم دم دق دق دم دق دق دم دق دق دم دق دق دم دم دق. وكاين ثاني المدامات يبغوا واحد الصوالح في هذوك les jeunes اللي عندهم ال musculation اللي عندهم الاخر، يبوجوا واحد الصوالح هنايا مربين واحد الصوالح ما فهمتش، ما نجمش ندير كيفهم، ما نجمش parce que ما عنديش la taille، ما نجمش ندير كيفهم. عمري ولا حكمت لي مع مدامه في البحر. من زهري تحكم لي مع الكبارات كاع يا مع الصغارات كاع. خطره واه خطره جات عندي وحده شابه بزاف، فرحت قلت c'est bon عجبتها. قالت لي عمي، انا عمي، انا عمي، انا عمي. من ذاك النهار décidit ça y est، عندي النيف، ما نزيدش نروح للبحر، غادي نسيي زهري في بلاصة واحدة اخرى. دم دم دقر دق دم تقر دق دم تقر دق دم تقر دق دم دق. Merci DJ. ووو.